هذا شحده يباوع علي اليوم؟ الشك كان راسي، هاي لازم عندها شيء، خل اراقبها واشوف ايش راح تسوي اليوم. اقول لك حبيبي ابو ناصر، انا رايح عند صديقتي. تمام حبيبتي، روح براحتك. يلا bye bye حياتي. bye bye. يلا هسه انا لازم الحقها واشوف ايش راح تسوي. ابو التاكسي فارغ؟ يا عيني فارغ، صعدي. خال ابو التاكسي، الحق لها السيارة على السريع. عين ابو التاكسي نازل يمك، شكرا. يمك، وقف وقف وقف، إيه. اما خبلتني، غير قل ايش بيك؟ عمي شوف، هاي المرة نزلت من هاي السيارة وطبت لهذا البيت، هاي مرتي. وانا شو علي؟ اخوي هاي 25 وروح اسال على هذا البيت اللي طبت فيه مرتي، شوف شنو وضعه. صار صار، هسه اسالك وجهي. ها اخوي بشر. خويا شو اسولف لك؟ اخوي احكي، مو قلقتني. هذا البيت اللي طبت له مرتك بيت مو زين، يسوون شغلات مو زينة. يا يابا انفضحنا. اخوي هاي ال 25، روح ابسطها وجيبها. ابشر، هسه اسحلها من شعرها واجيب لك اياها، انتظرني. ترانيني راح اسحلها من شعرها واجيبها، اوقف هنا، امشي قدامي، اليوم انا على اهلي. هذا جاي يسوي لك ابن الاثول، هاي مو مرتي. الله لا يوفقك، طبيت ادور على مرتك لقيت مرتي جوا.